مساء الخير الاول. متوقع العدد اكبر من كده بس الناس تيجي متاخر شويه يمكن الخميس. اولا انا اسمي عماد حجازي، انا استاذ في قسم الالكترونيات والاتصالات. المحاضره النهارده خامس يوم من الدوره، وان شاء الله في محاضره مهمه قوي في السبت، لكن بنعوض عن بدل محاضره السبت اللي فات على اللائحه اللي كانت الدكتور حسام مسؤول. ان شاء الله يوم السبت برضه الساعه 6. دي محاضره مهمه جدا ويمكن تساعدكم كتير في رحلتكم في الريسيرش، رحله لو وصلتها لكم في الدكتور تيسير المال. الاضافه اللي كده النهارده هنتكلم على الببلشنج اثكس. ده اللي جاي بشكل الساعات الحاجات اللي بتتحرك دي التونس عماله بتلف، لان الحقيقه الانضباط بتاع العمليه البحثيه بيتم بالانضباط الاخلاقي اساسا. فوق شوية كده كويس؟ طيب العملية البحثية بتكون أساساً على الإثكس. الأخلاقيات بتاعتها هي اللي ممكن تظبط تخلي المنظومة كلها تشتغل زي التروس اللي عمالة بتلف فيها. بمعنى إن البحث العلمي قائم أساساً على الناس بتصدق بعضها. إزاي بتصدق بعضها؟ الجورنال بيبرز والحاجات اللي بتتنشر دي ليها ناس بتحكمها، بس الناس دي مش بتشك في ان المعلومات دي اصلا متزوره. بتعتبر اساسا ان المعلومات دي معموله بنزاهه وامانه، وبعدين يبتدوا يتكلموا على دقتها، ان على صحتها، بس مش غشها، صحتها بمعنى انها علميا مظبوطه، التجربه متصممه صح، لكن مش متوقع خالص ان يبقى اللي مؤلف البحث ده مزور. وعشان كده ده بيخلي الحقيقه عقوبه التزوير في عمليات البحث العلمي زي ما هتشوفوا يعني قاصمه، ما هياش عقوبات عاديه. يعني في هوريكم صوره لرئيس جمهوريه لما اتفضح بعد هو رئيس جمهوريه ان هو كان غاشش في رساله الدكتوراه بتاعته، استقال وساب رئاسه الجمهوريه كلها كام في المره. فيقول لك ان العقوبه في الحاجات دي في المجتمعات اللي فيها منظومه علميه مش عقوبه هينه، مش متناسبه حتى مع حجم الجرم، ان هو بيرفعها من مستوى اللي انت عملته انك لعبت في نتيجه بحث ولا بتاع الى مستوى ان انت عملت خيانه امانه. وبقت خيانه امانه بقت حاجه كبيره قوي. فالاخلاقيات البحث العلمي عمليه اساسا بتقوم على الاخلاق. فعايزين نتكلم على الببلشنج اثكس في الريسيرش وفي الببليكيشنز بتاعته. وهوريكم شويه اكزامبلز لتجاوزات وكيف كان عقابها يعني في المنظومه البحثيه. هنتكلم على ايه؟ هنتكلم على شويه ستوريز عن البليجرزم. البليجرزم دي اللي احنا ترجمناها هنا في الكليه، وبعد كده تبنتها الجامعه وتبناها مجلس اعلى الجامعات، هي الاقتباس. وهشرح لكم اصلها اللغوي جاي منين. وهنعرف يعني ايه الاقتباسات، يعني ايه بليجرزم، وهنتكلم على البوليسي بتاعت الكليه هنا، على او البوليسي بتاعت الجامعه اللي بقت البوليسي بتاعت مجلس اعلى الجامعات كمان، على موضوع البليجرزم او الاقتباس. والاذر ان ايثيكال كوندكتس، يعني الاقتباسات في كتابه الابحاث وكتابات في الرسائل العلميه ما هياش الحاجه الوحيده اللي هي ان ايثيكال اللي ممكن تتعمل. في حاجات كتير ان ايثيكال ممكن تتعمل، هنستعرض شويه منهم ونفكر سوا مع بعض هي ليه ان ايثيكال. يعني why are we making a big deal out of it. وهنتكلم بعد كده على حقوق المؤلف. انتوا يمكن سمعتوا مع الاستاذه كريمه خدت محاضره على الناحيه القانونيه على حقوق الملكيه الفكريه وبراءات الاختراع وحقوق المؤلف والنشر اللي هو القانون 82 سنه 2002. بالتالي كلمتكم عليه كتير. فهنتكلم عليها احنا بس من زاويه اخرى. هنجيب حاجات سيميلر بس من زاويه اخرى، من وجهه نظر الطالب جوه المنظومه في الجامعه حقوقه ايه، او كمؤلف ايه اللي له حق فيه وايه اللي ملوش حق فيه، والملكيه بتاعت الحاجات دي لمين، ايه اللي للجامعه وايه اللي للطالب، ولما نيجي نكتب البحث الطالب يتحط اسمه فين، وهكذا. فاحنا الفكره كلها احنا عايزين نفكر الاول احنا ليه يعني مهتمين قوي بموضوع الاوريجيناليتي؟
ليه مهتمين؟ انا على فكره بحب الدسكشن تبقى اوبن، فبليز ريز يور هاند لو عندك سؤال. ليه احنا مهتمين قوي بالموضوع ده؟ زي ما اتفقنا او زي ما قلنا في الاول ان منظومه البحث العلمي قائمه اساسا على الناس مصدقه بعضها. احنا ناس بتوع علم بنعتبر ان احنا بنعمل حاجات منضبطه اكاديميا وان احنا ناس صادقين. فبنتوقع من الراجل اللي بيشتغل في العلم ده انه يبقى راجل صادق. ليه؟ لان احنا بنعمل كم من الانتاج المعرفي في العالم ضخم جدا، مش ممكن هبقى محتاج ان اعمل لك بوليسنج، مش ممكن هعمل وزاره داخليه سيبريت للناس اللي بتغش في الابحاث، مش ممكن. عدد الابحاث ضخم وعدد الباحثين وحاجات متخصصه، فغير متوقع ان احنا نقدر نعمل حاجه لوحدها انتيتي عشان تقعد تراقب الناس اللي بتشتغل في البحث العلمي دول بيقولوا الحقيقه ولا بيكذبوا. فبنمشي بطريقه ثانيه، هنصدقك بس اكذب. لو كذبت هينتهي الكارير بتاعك كله. وهوريكم امثله لكيسز حتى يمكن اعرف منهم ناس شخصيا. واي دو وي كير؟ علشان الاثيكال فريم ورك اللي بيحكم البحث العلمي يقدر يشتغل كله مع بعض. الحاجه الثانيه ان في حاجات الانثيكال كوندكت اللي بيحصل في البحث العلمي مش بس تزوير النتائج، يعني في حاجات اقل من كده. يعني مثلا من الحاجات اللي هي مزعجه جدا انك تقدم نفس شغل سليم وصحيح ولا غبار عليه لتو جورنالز في نفس الوقت. دي مشكله اخلاقيه كبيره جدا. انت بعت لجهتين علشان ايه؟ تامن نفسك، عشان الحق في التخرج بتاعي يبقى لما ما اتقبلتش هنا تتقبل هنا. انا كده بامن نفسي. لا، ده ما ينفعش. ده عن اثيكال. في الحقيقه لو الجورنالز اللي بتنشر الحاجات ده او الكونفرنسز دي هدف محترمه وعرفوا، الاثنين هيرفضوك. ليه؟ لان انت معناها جاي تضيع وقتنا. العمل البحثي حاجه سوفيستيكيتد ديتيل محتاجه ناس وقتهم غالي ومعظمهم متطوعين بالمناسبه. يعني معظم الناس اللي بتعمل ريفيوز الابحاث، انا مثلا انا اسوشيت اديتور في 2 جورنالز وبراجع ل 4 5 جورنالز براجع ابحاث. مفيش حد بياخد فلوس على الكلام. يعني ما تتوقعش انك بتحكم بيبر انك بتاخد فلوس، بتحكم البيبر عشان بتاخد كريدت. انت جزء من المنظومه البحثيه، انت بتحكم بيبرز عشان في ناس بتحكم الابحاث بتاعتك. فكلنا يعني بنشتغل في الحاجات دي فري اوف تشارج عشان شغلنا كمان بيتراجع من الناس بتعمله فري اوف تشارج. فاتس كولكتيف ايفورت للناس كلها. وده بيخلي ان انت تبعت نفس الشغل السليم والصحيح تبعتهم جهتين في نفس الوقت. دي مشكله اخلاقيه، انك بتضيع علينا وقتنا، بتضيع وقت الناس لدول ودول، وفي الاخر انت اللي هتنقي. ما ينفعش. الشغل الكويس بيفرض نفسه ويتنشر في المكان اللي انت انتندد تدوه. اترفضت في واحد يبقى ابعت للتاني. خلاص كده بضيع وقت. معلش، انت هتضيع وقت بدل ما الناس تضيع وقت. ده مثال حقيقي لواحد انا اعرفه شخصيا. واحد اصله من المجر بس عايش في امريكا، اسمه ادريان ماكسيم. بالمجري بينطق ادريان ماكسيم. ادريان ده انا اعرفه شخصيا واعرف شغله وهو قريب من التخصص بتاعي. ادريان كان بينشر ابحاث هايله، وانا كواحد متخصص في نفس الفيلد بالظبط اقدر اقول لكم النتائج بتاعته جميله جدا. والافكار اللي كان بيكتبها الاساسيه دي جربها التكتيكس بتاعت دي تلاقيها بتشتغل. ومع هذا اتفضح فضيحه ما حدش اتفضحها. ده جورنال محترم جدا في التخصص بتاعي في الالكترونكس، ونشروا في واحد من الايشوز من الكلام ده من سنين طويله، يعني 7 8 سنين. نشروا الخبر ده، سحب الابحاث بنتائج مزوره. ده العنوان بيقول كده. انا كنت شفت صوره ادريان في في بدايه الجورنال وقلت دخلوه بقى اسوشيت اديتور، دخلوه حاجه كبيره بقى في الجورنال. بعدين بقرا المصيبه دي لقيت الموضوع ان هو كان بيعمل ايه؟ ان هو في حاجه كان بيكتب نتائج ما حصلتش. بمعنى ان هو يقول مثلا انا بصنع تشيبس، بيسموها تشيبس، ده الخنافس الصغيره اللي بتشوفوها جوه اي جهاز الكترونكس. ده عباره عن بيسموها انتجريتد سيركت، بتاع صوره صغيره كده زي الخنفسه برجلين كتير. فهو التشيب اللي من جوه دي هو كان بيدعي بيطلع نتائج، بس التشيبس بيقول انه عملها ويحط لها صور مزوره. التشيب ما اتعملتش رغم ان التكنيكس بتاعته اتعملت على سيميليشن على الكمبيوتر ومطلع نتائج متزوره. بس بالمناسبه لو جربتها بتشتغل، بس مش كفايه. لان هو في الحقيقه هو عمل ايه؟ هو عمل غلطه فضحته. عمل غلطه انه حط اسمه واسامي مؤلفين تانيين. هو الشغل حجمه كبير، فمش معقول يكون واحد عمله بنفسه لوحده.
لازم يكون في ناس ثانيه كتبته معاه. اسامي الناس اللي كتبوه معاه دول كلهم مش موجودين، اسامي مختلقه. وبيتقال ان هو في شركات معينه. حد سال عن الناس دي، هو دول مين؟ هو مش معروفين، واتضح الموضوع شويه شويه. اتفضل يا فندم. يعني هو كان ثيوريتيكال صح بس ما فيش براكتيكال؟ ثيوريتيكالي صح، بس هو ما قالش ان هو ما عملش براكتيكال، هو قال انه عمل تشيب، عشان بعض الجورنالز بتشترط الشروط بتاعتها في القبول اعلى. عايز نموذج صناعي متصنع ومتقاس، مش هشتغل بس بسيميليشنز. انا مش هقبل حاجه بسيميليشنز، عايز منك حاجه متصنعه. فتيجي انت تدعي انك صنعتها عشان تيجي تنشر في الجورنال عندي، فانا اقبلها ان انا مصدقك. بس انت كده خدت كريدت انك نشرت في الجورنال العظيم ده على انك عامل نموذج متصنع ومتقاس، فده بيدي ثقه اعلى. كل حاجه متصنعه ومتقاسه بتديها كريديبيليتي. لما تقول انا عملت لها سيميليشن، طب ما انا ما اعرفش انت عملت سيميليشن ايه بالظبط، طب الموديل اللي استخدمته كان عامل ازاي بالظبط، طب قد ايه دقه الكمبيوتر اللي اشتغلت عليه، البرنامج اللي بتقيس ده بيقيس مارجن اوف ايرور قد ايه، لعبت في السيتنجز بتاعته ظبطتها على ايه بالظبط. كل الكلام ده هو دي اوبن كويستشنز. فلما تقول لي دي انا صنعتها وقستها، وادي البتاع اللي صنعتها، وادي القياسات بتاعتها من على سبيكترم انلايزر ولا على اوسيلوسكوب ولا على باور ميتر ولا على وات ايفر، بصدقك. فهو اتصدق، وعشان كده اتنشر في الجورنالز الكويسه دي. اذروايز ما كانش هيتنشر لانه مش مصنع. ايه اللي حصل لايدريان بقى؟ بعد ما كشف الموضوع ده الاسامي المزيفه فضحت الموضوع اكتر، ابتدى يبان ان التشيبس دي ما اتصنعتش اساسا، الحاجات دي ما اتعملتش اصلا. التكنيكس صح، جربها بتشتغل، انا واحد متخصص في نفس الفيلد بالظبط واقدر اقول لك انها جربها بتشتغل. كان بننشر بيبرز تبقى البيبر 30 صفحه 40 صفحه، وده كلام فاضي. التكنيكس اللي كاتبها صح، الكلام مش فاضي بمعنى ان هو كلام غلط، بس كلام اكاذيب. اتفضح الموضوع. ايه اللي حصل له ايه؟ اترفد من شغله، كان بيشتغل في شركه محترمه قوي اسمها سيلفي لابس في تكساس. اترفد من شغله، ما بقاش بينشر في الاي تريبل اي اصلا، خلاص بقى عليه يعني هيز نيم بقى كرافت اوت، واتفتح الفضيحه دي. يبقى قابلنا حد لا اوريدي شغال بعد كده. فده واحد الكارير بتاعه في السكه دي اتدمر. ليه؟ لان هو كان بيزور نتائج بالدرجات دي عشان نزود نتائج في البحث بتاعه. ما هي البانش من كده. احنا من السيستم بيصدقك بس اغلط. لو غلطت انت بتخون الامانه، انت بقيت عملت جريمه كبيره قوي لا تغتفر. لكن ليه؟ عشان صدقك. السيستم مش ممكن يشتغل مع حجم الانتاج العلمي في العالم النهارده عشان يقعد يمشي ورا كل واحد يتاكد اذا كان شغله قاس الحاجات دي بجد ولا لا. طب صور لي نفسك وانت في المعمل، طب وريني قستها ازاي، طب مين اللي قاس معاك، طب وريني. لا، بيطلب credible scientific evidence، لكن مش بيفترض انك كذاب. فلما يكتشف انك كذاب يمسحك بقى ستيل كعقاب عشان ما حدش يتجاسر ان يعمل العمله دي تاني. فيعني القصه دي كانت قصه كبيره. عملوا سحبوا البيبرز وكمان وكتبوا الفضيحه كلها. النتائج بتاعته مزوره، الشيبس دي ما حصلتش، المؤلفين اللي كانوا معاه دول اسماء وهميه. كل الكلام ده عشان كان بيعمله عشان ياخد كريدت، اسمه لمع بشده ايدريان في فتره قصيره. بس كل الكلام ده كان بيزد على فالسيفايد ريزلتس، على نتائج مزيفه. فدي بالنسبه للبحث العلمي او لاخلاقيات البحث العلمي حاجه لا تغتفر وما بتتنسيش خالص. عارفين ده مين؟ ده رئيس المجر السابق. رئيس المجر كان واخد دكتوراه. بعد ما بقى رئيس جمهوريه اتضح ان هو حد عمل له تقرير اقتباس زي اللي بنعمله عندنا هنا كده، واكتشفوا ان هو كان سارق حاجات، ناقل حاجات من ابحاث بتاعت ناس ثانيه ومن شغل بتاع ناس ثانيه، من غير ما يعمل لهم بروبر سايتيشن، من غير ما يعمل بارافريزنج، من غير ما يعمل الحاجات اللي هنتكلم عليها كمان شويه. الفضيحه كانت كبيره جدا لدرجه ان اضطر يستقيل وساب رئاسه الجمهوريه. فده اول واحد. ده مين بقى؟ ده وزير الماني، ده على فكره واحد من الاثنين، في اثنين وزراء عملوا العمله السوريه في المانيا. ده واحد منهم. نفس الفضيحه بالظبط، كان واخد دكتوراه. ده اوروبا الشرقيه وده اوروبا الغربيه، ده المانيا. اتضح برضو انه كان عامل اقتباسات او سارق اجزاء من النصوص اللي بيكتبها
من شغل بتاع ناس ثانيه من غير ما يعمل لهم بروبر ريفرنس، من غير ما يعمل بارافريزنج. راح فين الراجل ده؟ برضه طارق يستقيل. فضيحه. خلي بالكوا ده واحد بقى رئيس جمهوريه وواحد بقى وزير، يعني سكه ثانيه خالص، سكه السياسه، يعني ساب السكه التكنيكال خالص. ومع هذا ذنبه لا ينسى. الفضيحه لسه من الحياه. بعد ما بقى رئيس جمهوريه اكتشف انها حاجات في الدكتوراه بتاعته اللي هي ما بقتش تلزمه خلاص. برضه بقت فضيحه سياسيه كبيره واضطر يستقيل. ف this is very very serious. ما تستهنش بالحاجات دهيت، دي حاجات very serious. بس تخلي بالك when in doubt please ask questions. لو في مش عارف الكلام ده صح ولا غلط وكده بتتعمل ازاي عشان تبقى عشان ما يبقاش اختراق اخلاقيات البحث العلمي، اسال المشرف بتاعك، اسال المشرف الاكاديمي بتاعك. اسال في الحاجات دهيت عشان ما تلاقيش نفسك كوت اند رونج فوت، تلاقي نفسك مضطر انك تسيب وزاره ولا رئاسه جمهوريه. طب احنا اول موضوع هنتكلم عليه هو موضوع الاقتباس عشان الفضيحه الاولانيه دي. يعني ايه بلاجيوريزم؟ بلاجيوريزم الحقيقه اصلها في اللغه الانجليزيه يجي من بلاجيورايز اللي هي يسرق. فهي اصلها السرقه. بس زي ما هوريك كمان شويه ان يمكن يكون في اصل بالعربي يمكن يكون افضل. كلمه اقتباس مبدئيا كده هقول لك اعتبرها احنا عايزين نبقى بس ناس مؤدبين، مش عايزين احنا نضايق الناس اللي هم حراميه. لكن هي في الحقيقه لها اصل لغوي ادق من كده شويه. فالاقتباس ده ان انت تكتب حاجه بتنسبها لنفسك. طب انا كتبت حاجه وحطيت لها ريفرنس، مش كده بقى خلاص بقيت في السليم؟ لا مش في السليم. يعني انت لما كتبت قلت ان الكلام ده انا جبته اسمك ايه يا باشمهندس؟ حسام قال كذا. بس انا بحكي حسام قال ايه؟ ما قلتش ده لفظ، مش ده منطوق اللي قاله، انا قلت ده اللي قاله حسام، ده معنى اللي هو قاله. الدورة دي كويسة وتعالى احضرها، او الدورة دي وحشة ما حدش يجي. انا قلت كلام بس هو يمكن ما قالش الكلام ده نصا. فانا ما نقلتش نص كلامه. لو قلت معنى كلامه انا كده تمام، انا كده ما عملتش حاجة. واقول ده حسام قال كده. لكن لو انا قلت ان حسام ان ده الكلام اللي قاله حسام هو وكمجرد انك كتبت ريفرنس ما قلتش ان ده منطوق اللي قاله، يبقى انا كده عملت بعمل سرقه علميه. ازاي؟ وانا انتسبت الكلام ده لنفسي؟ ازاي؟ ما انا بقولش ان ده اللي انا كتبته. لا بس فرق ما بين حاجتين. انت عندك اولا معنى الكلام اللي اتقال. حسام قال كذا، معنى الكلام اللي قاله. ده انت كتبت المعنى وقلت ان حسام اللي قاله. كده انت تمام. بس تركيبه الجمله نفسها اللي كان كاتبها حسام في البيبر بتاعته، تركيبه الجمله دي ملكيه فكريه بتاعته هو، دي الفاظه هو، مش معنى الكلام. معنى الكلام انت قلته وقلت ده نسبه الى حسام، عن حسام انه قال كذا، لكن لفظ الكلام ده ملكيته هو الفكريه. فعشان كده لا يكفي ان انت تقول ان حسام قال كذا من غير ما تقول ان ده منطوق النص. بيعملوها ازاي دي؟ بيعملوها بيكتبوها بتوين كودز، يعني تعمل كودز وتقول ده نص اللي قال حسام قال كذا لفظا، تحط كودز. الكودز في الحقيقه معتاده في العلوم الانسانيه، يعني مش معتاده في العلوم الطبيعيه بتاعتنا. ففي الهندسه نادر جدا ان حد يحط كودز، يمكن احيانا في العماره، بس ان جنرال برضه مش كتير قوي. ففي العلوم الهندسيه مش هتلاقي حد يحط كودز كتير، يحط نص الكلام. حطيت الكودز انت كده مش بتعمل بلاجيريزم، بس هيبقى غير طبيعي انك تبص الاقي كاتب كلام بتاع ريفرنسز بكل الكوتيشنز. بتوين كودز ده عاده بيبقى اقوال ماثوره، الفاظ، ودي في التخصص بتاعنا احنا مش موجوده، نادره الوجود. يعني انا مثلا انا بشتغل في البحث العلمي مثلا من حاجه 20 سنه 21 سنه، ما عملتش الكلام ده الكوتيشن ده غير مره واحده بس. في كل ما نشرت من ابحاث، في كل ما كتبت من كتب، هي مره واحده بس في 21 سنه. فاتس فيري فيري رير. يعني في 40 بيبر كتبتها مره، جمله واحده بيبر واحده. بتوين كودز. ليس من المعتاد ان حد يكتب يحط كودز في العلوم الطبيعيه. معتاده جدا في العلوم الانسانيه، يعني انت كليه اداب وانت كليه تجاره، ده طبيعي جدا. لكن في التخصصات الهندسيه دي حاجه نادره الحدوث. طيب
هو موضوع البريسيوس ده طول عمره كان موجود يعني، طبقوه هنا من سنه. احنا ان شاء الله يوم 1 نوفمبر هنحتفل بمرور سنه على تطبيق تقرير الاقتباس ده. احنا فالموضوع ده كان طول عمره موجود. أفهم؟ هنا في الجامعة؟ كلية. وفي الجامعة بدأت معاها في نفس اليوم. بس ما كانتش كل الكليات، كانوا 5 كليات بس وكانت منهم الهندسة. وكلية احنا يمكن أكتر كلية نشرت عمل تقرير الاقتباس في الجامعة. واحنا النسبة اللي بنتطلبها أقل نسبة في الجامعات المصرية كلها. أفهم؟ لا القاهرة مش 30، مش حد يقدر يقرا 30 خلاص. الكلام ده كان زمان اتلغى، اعتبارا من كام شهر فات اتلغى. اقول لك ليه؟ قرار مجلس اعلى الجامعات كده بيقول ماكسيمم 25%. القاهره كانت بتقبل 30% في اول شابتر و3% في اخر شابتر. 2% في اخر شابتر، يعني نسبه قليله قوي. فكنا عاملينها كده احنا. لا وبعدين دلوقتي مجلس اعلى الجامعات قال لا هي نسبه موحده على الكل. ماكسيمم 25%، بس خلي 25% من الكليات الصغيره، الجامعات البعيده، مش كليات كبيره، مش الجامعات العاليه. بس فاحنا النهارده الجامعه كلها ماشيه على 20% towards انها تنزل towards على 15. احنا ماشيين على 10 في الكليه. بس هوريكم ان في الحقيقه 10 دي is way too high for what we achieve النهارده. المتوسط بتاعنا 5.4 من 10. تمام. لا يا فندم. ما انا اقول لحضرتك دي بتعملها حاجه اسمها paraphrasing. يعني ايه paraphrasing؟ يعني بغير بقول نفس المعنى بالفاظي انا. زي ما اتفقنا الالفاظ بتاعت دي ملك مؤلفها، دي ملكيه فكريه زي ما الاستاذه كريم قالت لكم. فده دي ملكيه فكريه، دي حق المؤلف. انت ممكن تكتبي نفس الكلام، نفس معنى الكلام، لكن مش بنفس منطوق. طب اقول لك حاجه، انا ممكن طب بس تديني فرصه اكمل الفكره دي بعد ما اكلمكم عن موضوع العمر. بس الكلام ده له رد واضح يعني، يعني واضح وصريح يعني. فده يعني is that really novel؟ حاجه جديده يعني موضوع الاقتباس ده؟ لا كان موجود طول عمره. زمان كانوا بيعملوا كده، يروح المكتبه ويقعد على الترابيزه ويجيب كراسه ويفتح الكتاب ويقعد يكتب. تمام؟ بعدين يرجع بيتهم يقعد يكتب الكلام ده على ايده او على تايب رايتر او وات ايفر. كان زمان كده. دلوقتي بيعمل كده كات اند بيست. بتخش اونلاين تدور على حاجه كوبي اند بيست وخلاص. بقت سهله. فثقافه الكات اند بيست او الكوبي اند بيست زودت الموضوع ده جدا. وبما ان النهارده في عدد كم الانتاج العلمي في العالم بيوند الكابابيلتي بتاعت اي شخص يلم بيه، حتى لو كان في صميم التخصص، ان شخص واحد يلم بكل ما ينشر في اطار تخصصه الدقيق مش موجود، مش ممكن. حجم الانتاج العلمي كبير. فكمبيوتر كيم تو ذا ريسكيو. السوفت وير انجينيرز عملوا سيرش تولز وعملوا تولز بتبص على الداتا بيزز وبقت بتلاقي الحاجات دي بصوره كويسه قوي. فبقت بتساعد. هل هي بولت بروف يعني ما بتغلطش؟ لا بتغلط. بس الحاجات دي اي حاجه سيستم كبير ومعقد الخطا اللي فيه انتم مهندسين، فتعرفوا ان الحاجات دي بتقيم ساعتها احصائيا. يعني بتقيم احصائيا يعني بنشوف احنا يعني الافرج ايرور كام يعني. والحاجات اللي بتتكلم عليه ده وارد طبعا، بس الافرج ايرور بتاعه 3%. ده احصائيه مدروس. ممكن نعرف نجيب الايرور باونز. فتخيلي حضرتك لو الرساله في المتوسط بتبقى ما بين 10000 ل 14000 كلمه، تعالوا نقول في المتوسط 12000. تمام؟ 12000 كلمه منهم 3% ممكن يكون فيهم اخطاء. 3% من 13000 كلمه، من 12000 كام؟ كم؟ من 12000 عايز تجيب 3%. 360. اوكي؟ طيب 360 كلمة دول بتهيألي يغطوا كل اللي حضرتك بتتكلمي عليه. اصل السترين جيج كتبت سترين جيج كام مرة يعني؟ 180 مرة؟ ما سترين جيج 180 مرة؟ مش معقول. لا كلمة فيجر هو بس ان المهم هنا ان احنا بس نعرف ثواني بس.
لازم نعرف الاول ان في تمبلت للرساله موجوده على موقع الدراسات الاول. جزء كبير من المشاكل اللي زي كده بتتحل لو بس سمعتوا الكلام واستخدمت التمبلت. التمبلت معمول عشان تساعدك، دي بتطبق اللائحه. ليه كل واحد عايز يحط التاتش بتاعه ويستخدم هيز اون تمبلت؟ اصل الفكره ده، اصل الفونت هنا مش عاجبني، اصل مش هنا احب اخليها اريال مش تايمز نيو رومان، اصل دي احط يعني دي عايز احط فيها حاجه بتفكرني بمجال الفنان. يعني ما ينفعش، لازم تستخدموا التمبلت بتاعت الرساله، هتسهل عليك حاجات كتير جدا. في في مجموعه فتره كانت جات لنا، كانت بتجي لنا رسائل كتير قوي، مصر انه يكتب في كل صفحه page 1 page 2 page 3 page 4 and so on. بدل ما يكتبها 1 2 3 4 يكتب دايما كلمه page. يا سيدي عرفنا انها page، بس اللي بيحصل ايه؟ ان السوفت وير ديتكتس الكلام ده هو انها بلاجرزم، انها متكرره كتير في كل رساله، ويعتبرها بلاجرزم. فانت كده بتضللنا، انت بتتعبنا جدا. الفاحص لازم يقعد يعمل الحاجات دي بايديه كل واحده عشان يشيلها، يقول لا دي مش بلاجرزم ولا حاجه. لازم تبقوا فاهمين حاجه برضه، ان الفحص بتاع الرساله ده بيتم لعدد كبير من الرسائل، وبالتالي احنا لازم نقسمه برضه، ونقسم البروبلم ديفايد اند كونكر. يعني مش ممكن نعمل حاجه وان سايز فيتس اول كده كل حاجه بنفس الطريقه. فهي معموله ازاي؟ احنا مقسمينها الايرور باوندز من 0 ل 10%. ده نجح خلاص. احيانا يجي الطالب يقول لك لا انا مش انا جايب 8، لا انا مش 8، انا ممكن انزل ل 6، اعمل لي اختبار تاني. لا مش فاضيين، خلاص نجحت يعني نجحت خلاص. ف 0 to 10% يو باس، 15 بلس انت باس برضه، انت فين خلاص. لان مهما حاولت في الايرور باوندز وتقول لي اصل هنا في كلمه مش عارف ايه وكلمه سترينج ايج والكلام ده، في الاخر مش هتنزل لي اقل من 12 مهما عملت يعني. هي statistically كده، هي 3% الايرور باوندز. فاحنا بنقول ايه؟ 5%. فمن 15 وانت طالع فين؟ 10 وانت نازل باست. من 10 ل 15 بنعمل فيهم ايه؟ بنوديها لفحص تاني. الفحص تاني يكون اقرب للتخصص بتاعك. احنا الفاحصين اساسا كريس كراست. يعني ايه كريس كراست؟ يعني مفيش، يعني حضرتك قسم مدني، انشاءات مدني، هندسه مدنيه، احنا مقسمينها بالقطاعات او بالشعب مش بالاقسام. فهي بالشعب. ففي فاحص من اقسام الهندسه المدنيه بالضروره اللي فحص اول مره مش من هندسه مدنيه. انا بقول لك اول مره تسمحي لي بس. ده صح. اقول لك ليه ده صح؟ لان ده مفيد في انه يعمل هارد كات 15% 10%. ان بتوين نبتدي نبص عليها مور ديتيل، نبتدي نبص عليها فحص ثاني من التخصص. فادخلي جوه الايرور باوندز دي الاول وبعدين نتكلم. فلما اصل دي فوق 15%، دي ممكن حد يعملها with very little effort. انه هيشغل حاجه على الكمبيوتر يطلع النتيجه خلاص 15% بلس انت فين خلاص. يجي الفيز الثاني اللي عايز يقعد يدقق بقى وينزل هي 15 ولا 12، ده واحد تاني، ده اللي متخصص اللي اقرب لتخصصك. حضرتك انشاءات، ما اقدرش اضمن لك ان هيبقى انشاءات في الحاله دي، ممكن يكون رايد بس اقرب للتخصص. فاحنا بنحاول نقربها للتخصص خطوه خطوه يعني. وبعدين there is always another try. الجامعه كانت في الاول بتقترح ان احنا نعمل 3 مرات بس، وبعد كده الطالب يتاجل 6 شهور. وقلنا طيب معلش احنا trying to infuse a culture، واتكلمنا مع الجامعه طب هنفتحها في الاول. يعني احنا بنفتحها عدد، في ناس وصلت للمرحله الخامسه او المحاضره الخامسه. It happens. يا فندم؟ طب وش احنا فاتحينها سايبينها مفتوحه اكتر من كده. ليه؟ لان في لسه ليرنينج كيرف عشان الناس تتعلم الاول العمليه تمشي ازاي. وبعدين لقينا ان في تخوفات ان ممكن بعد ما الطالب يناقش هو ادانا خلاص نسخه مظبوط شكلها معدي يعني، وبعدين يجي بعد المناقشه يجيب لنا حاجه فيها بلاجرزم برضه. فقلنا هنعمل عينه عشوائيه نختبر معاها. قلنا لا اعمل كله. فبنرجع نفحص الرسائل تاني بعد المناقشه، ودي بنعملها فري اوف تشارج لحد دلوقتي. دي ده بنسميها تقرير التطابق. بنطابق الرساله اللي اداها لنا في الاول بالرساله اللي سلمها في الاخر. لازم بيسلمها ومعاها النسخه الورقيه المتجلده، ومعاها الساين شيت عليه توقعات حيه للممتحنين، نسخه اصليه. بيزد على كده هو ده على كده اللي بيروح الجامعه، عشان ده اللي في الاخر بيتحط عليه اسم هندسه عين شمس.
you don't care about اسم هندسه عين شمس we do. احنا بيهمنا اسم هندسه عين شمس حتى لو ما كانش بيهمك انت. فاحنا شغلنا ان احنا نحمي الاسم بتاع المشرف بتاع حضرتك واسم الكليه من يبقى في حاجات زي الاخ رئيس المجر اللي اضطر يستقيل عشان كان سارق الدكتور بتاعته، او الوزيرين الالمان اللي هم اضطروا برضه عشان كانوا عاملين حاجات اقتباسات مش مظبوطه عشان يبان ان هم شطار قوي هم في الحقيقه بيعملوا حاجات. بعد المناقشه في تعديلات. تمام صح، ده سؤال كويس. صح، بعد المناقشه ممكن يبقى في تعديلات، بتعمل الاقتباس نبص ان انت كنت 10% او كنت 9% بقيت 12. تمام؟ هنقول لك ايه؟ طب ارجع اظبط نفسك عشان تبقى 10 تاني. تنزل تحت ال 10. تمام؟ طب محتوى الرساله مش شغلنا احنا. محتوى الرساله شغلانه المشرف. الانتجريتي بتاعت الرساله هي المعني بها الاقتباس. الانتجريتي اللي هي نزاهه الرساله. انت ان الحاجات دي بتاعتك انت. اللي انت بتكون كاتبه ممكن يكون كلام فارغ. بس مش شغلتنا احنا نحكم انه كلام فارغ. ده شغلانه المشرف. هو اللي يقدر يقول الكلام ده كلام فارغ ولا لا. لا يقطع الماجستير او الدكتوراه ولا لا. شغلنا احنا نقول ان الكلام فارغ ده بتاعك انت. مش بتاع حد تاني. ده شغلنا احنا. لكن الكلام ده صح ولا غلط، كويس ولا وحش، مستواه يرقى للدرجه ولا لا، ده شغلانه المشرف ولا سواه. افهم. طب انا دلوقتي لو الثيسيس بتاعتي المفروض ان انا بطلع فيها بريزلت، وطول الرساله كلها انا بتكلم على فاكتس وكونسبت وثيوريز اوريدي موجوده، بس الريزلت بالنسبه لحجم الرساله هو الهاير فاليو، فده مش هيتبص على الريزلت الاخير وهيتبص على الحجم بالنسبه للكونسبت. ده شغل المشرف يا فندم. المشرف هو اللي يعرف الكلام ده هو. بس لو هتعمل لي صفحه ريزلتس و99 صفحه تكست يبقى موضوع تعبير يا فندم، ما يبقاش رساله، مش كده؟ ده شغل المشرف. شغلنا احنا. المشرف اللي يقول لنا دي رساله. المشرف عشان كده لازم يبقى موافق ان دي رساله. احيانا الطالب بيبعت الرساله والمشرف ما يعرفش، ما شافهاش. فما شافش الرساله بصورتها النهائيه. واسمك بيلحق باسم المشرف كده ولا كده. انا لحد النهارده انا اهو متخرج، انا واخد دكتوراه من سنه 2002 لحد حتى هذه اللحظه الناس بتقول ده كان تلميذ فلان. المشرف بتاعي اسمه اسعد عبيد في جامعه كاليفورنيا، لا يزال بيتقال ده تلميذ عبيد ستودنت. عايز اقول لكم اكتر من كده، في وان اوف ماي اكس ستودنتس مهندس كان عامل ماجستير هنا وسافر وخد دكتوراه من بره. اثناء الدكتوراه بتاعته المشرف بتاعه في امريكا خده في شركه وقال لهم ده هو بيقدمه ان هو ذا جراند سان اوف المشرف بتاعي. ليه؟ لان هو تلميذه. فدي علاقه غير قابله للفصل. يعني انت اسمك لازق في اسم المشرف بتاعك، شئت ام ابيت شئت ام ابيت. فلو انت عملت حاجه وحشه هتفضل لازقه لك ولا سائل. هتبوظ سمعته هو. فاحنا الحقيقه تقرير الاقتباس هدفه الاساسي ان يحميه منك. طبعا بيحميه من ان انت تقتبس حاجات وتكتب حاجات عشان تعدي وتسيء بسمعته وسمعه المكان اللي انت فيه. فهدفه الاساسي ان يحمي الاستاذ واسم الكليه واسم الجامعه من ان يبقى في حاجه تسيء اليهم، لان الطالب عشان يعدي نقل حاجات من حته مش مظبوطه. حتى لو كان صحيح علميا، افتكروا دايما ادريان ماكس اللي قلت لك عليه في الاول، شغله كله مظبوط زي الفل، وانا واحد متخصص في نفس المجال بتاعه بالظبط. فالشغل بتاعه البيبر بتاعته كنت بستناها وبجرب التكنيكس اللي بيكتبها وبتشتغل وتصنعت وتتقاست. على فكره وشغاله زي الفل. بس كانت مزوره، النتائج ما حصلتش كده. عشان كده تقدروا تفهموا ايه مشكله ان في امريكا ان يقول لك البوليتيشن ده اتمسح باستيك اصله كده. او ان اصله لعب في ملفات الضرائب بتاعته. دي في النسق الغربي زي الخيانه العظمى بالظبط، دي خيانه عظمى. ايوه. طب حضرتك اي فكره فيها انكوريج ريفيو ده ايه؟ انت يعني بتشوف كل ده سؤال متكرر. الليترشر ريفيو اعمل فيه ايه؟ بتعمل تكنيك اسمه بارافريزنج. يعني ايه بارافريزنج؟ تكتب نفس الكلام بس تكتب المعنى بس مش بنفس الالفاظ. يعني تعيد صياغه الجمله. تكتبها بلغتك انت. لغتك وحشه روح حسن لغتك. ما تنقلش. روح خد كورس انجليزي ولا بتاع.
لكن لو لكن ما تنقلش. النقل ده سرقه علميه. even لو هو ريفير. حتى لو ريفيرتو مش كفايه. احنا فرقنا ما بين منطوق الكلام وبين معنى الكلام. معنى الكلام انت اديت له كريدت خلاص، قلت ده انا جبته من حسام. تمام؟ لكن ترتيب الالفاظ انت ما قلتش انها من حسام. الالفاظ دي ما قلتش انها الفاظه هو. عشان تقول انها الفاظه هو حرفا نصا لازم بيحط كودز. هي دي اللي بتقول ده الكلام ده، ما تقول نصا عن حسام انه قال. عشان ده يحصل تحط كودز. طب والكودز دي ليه ما بنستخدمش احنا كودز؟ عشان احنا علوم طبيعيه مش علوم انسانيه. يعني الانسانيه بيستخدموا كودز كتير قوي. احنا نادرا لما بنستخدم الكودز. وانا حتى اديت مثال بنفسي ان انا في 21 سنه من يوم ما اتخرجت حتى هذه اللحظه عملت الكودز في كل البيبرز والكتب اللي عملتها كلها. عملت الكودز دي مره واحده 21 سنه. فمش فممكن في الكارير بتاعك تعملها مرتين ثلاثه بالكتير. أنا؟ مكتب يعني؟ اللي هو المكتب بتاع ما هوش مكتب يا فندم. ما في باحثين بتتبعت لهم الكلام ده، هو بيبحثوه ويبعتوا النتائج الايميل كله. مكتب فيرشوال اوفيس. يعني زي ريبورت لوكيل كلية الدراسات العليا عبد الله ولي. بيبعتوا حاجه بقى ايميل. وانت بتبعت لنا حاجه برضه بقى ايميل. الايميل بتاع استاذ محمد عبد. شرفنا في المكتب هيديك ورقه صغيره كده عليها كل التعليمات. الليتريتشر دي شخص ده ايه هيعود على الباحث نفسه ان هو يعيد صياغه الكلام كله، مع ان هو كده كل الناس عارفه ان هو بيقول يا جماعه الدكتور الدراسات وصل لغايه النقطه دي. عشان اتفقنا احنا ترتيب الجمله والفاظها مش ملكك. انت كتبته، فاللي مش عارف ان ده مش محطوط كودز فكانك بتقول ده كلام انا اللي كتبته، انا اللي شاطر قوي كده في الانجليزي. لا وده مش صحيح. فده ادعاء. تكتبي معنى اللي قالوه. انا بقول لك الريفرنس از نوت انف. تكتبي معنى اللي قالوه. لو ما تكتبيش لفظ وتكتبي معناه. انت قريتيه وفهمتيه ودلوقتي هتعبري عنه بالالفاظ. هي دي الطريقه اللي معترف بيها في العالم كله. احنا مش هنخترع اساليب. دي الطريقه المعروفه، عشان كده اسمه بارافريزنج. تكنيك معروف ومفهوم. فانت بتتكلموا على طب وايه اللي هيرد عليا؟ طب ايه المشكله؟ طب لا ده العالم كله متعارف على كده. ده صح يا فندم. هو بالنسبه للبلوك دايجرام مثلا او الجرافس ايه وضعها؟ الصور ما التقرير ما بيطلعهاش. الصور ما بيعلقش عليها. عشان كده في احد الطلبه اتعملت له مشكله كبيره جدا عشان راح واخد صفحات كلام تكست نقله وحوله لصوره عشان تعدي. طبعا دي كانت مصيبه سوداء. فاحنا على فكره في طالب اتحول مجلس تقديم مره، 2 طلبه اتحولوا مجلس تقديم، 2 ولا 3. المهم يعني مجلس تقديم، وفي واحد منهم يعني مستعد ان هو يسوق مجلس تقديم. فلا يعني الموضوع از فيري فيري سيريس، متاخد فيري سيريسلي جوه الكليه. فيعني دونت ميس وذ اس بليز. يعني الحاجات دي لما بتقفش بنزعل وزعلنا وحش. الحاجات دي بتبقى اساءه للكليه، واحنا مش مستعدين نتقبل اساءه للكليه خالص. بألفاظك انت. البادي بتاع الانسان نفسه. في معنى معين وصل له اوبن بس ودي مختلف. تمام. هو ايه المشكله؟ هل دي صح كده خاص ولا المعنى بتاع ايه باقي الرساله؟ يعني في البادي بتاع الرساله يعني في ما الليترشر ريفيو ده جزء من البادي بتاع الرساله. مش فاهم السؤال. لا قصدي في الرساله بتاعت البوليس. هو الليترشر ريفيو ده از يور ريفيو، اتس نوت somebody else's ريفيو. طب ما قلتوش. الشابتر زي بعد كده. الشابتر بتاعت البوليس. اوكي. ما ده اتوقع في الحياه دي يبقى يور اون ووردز. يعني الباشمهندس كان بيتكلم هنا عن ان جامعه القاهره ده البوليسي القديمه بتاعتها انه كان بيبتدي في اول شابتر ب 30% وينزل ل 2% في اخر شابتر. فهي بس هو بيقسمها على تشابترز مستقله، وده بيزود عبء كبير يعني على لجنه الفحص.
بالمناسبه يعني انا كنت اتكلمت مع الدكتور شريف مراد اللي هو عميد هندسه القاهره عشان سالت عن النقطه دي تحديدا، وقال لي احنا مش بنعملها لاي سبب اكاديمي او علمي، احنا بنعملها لاسباب فاينانشال. الديل اللي وصلوا لها عشان يعملوا بالطريقه دي كانت سيفنج ماني سيفنج كوست على الجامعه، فكانت سبب فاينانشال مش سبب علمي. تمام؟ طب يعني هو كيرز بقى، يعني لما النهارده الكمبيوترز خلت الاكسس للمعرفه بنسميها اسامي حلوه المعرفه وكاتب العلم والحاجات اللي زي كده، لا يو نيد تو جيف كريدت للناس اللي عملت الالف الحاجه. مش بس بالريفرنسنج لكن كمان ما تستخدمش الوردنج بتاعهم الا لو حاطط كودز. العلوم بتاعتنا اللي انت متخصص فيها ما فيهاش كودز، نصيبك. انت مش الكودز عندها قليله جدا. العلوم الانسانيه الكودز فيها كثيره جدا. سواء بالعربي او بالانجليزي او باي لغه. طيب الحقيقه الموضوع مش بس الرساله، مش بس الكتابه والوردنج، الافكار الاساسيه كمان. يعني ما ينفعش تبقى واخد فكره الرساله من حد او فكره اللي عملت لها ديزاين او عملت لها سيميوليشن واشتغلت وبتاع من حد ما تقولش. فريفرنسنج از ا فيري امبورتنت بارت. احنا الشغل بتاعنا لازم يبقى ريفرنس. ما ينفعش تدعي لنفسك ان انت عملت حاجه وانت ما عملتهاش. ده عن اثيكال. وخلي بالك الاثكس في الحاجات دي اتفقنا من الاول ان في المنظومه العلميه في العالم كله ethics are not tolerated خالص. والناس السيستم بيصدقك، الناس بتصدقك، بس زعلهم بيبقى وحش. لو اكتشفنا ان انت بتزور او بتكذب او بتاع، العقاب بيبقى سيء جدا. شفت رئيس جمهوريه ساب رئاسه الجمهوريه، 2 وزراء ساب. ادريان ده اللي اتكلمنا عليه في الاول ده ما اعرفش ده بيبيع خضار دلوقتي ولا بيبيع ايه، بس يعني هو ساب الهندسه خالص. ف need to realize ان الحاجات دي are taken very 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 seriously. مش حاجه بسيطه يعني. يا فندم. شوف موضوع ان كان ينزل عند الجراديوت، العقبه اللي قدامه في الحقيقه فاينانشال. العقبه اللي قدامه فاينانشال. لان السوفت وير ده extremely expensive. احنا اللايسنس اللي بتدفعها الجامعه عشان السوفت وير ده في السنه 150,000 جنيه. It's a lot of money. It's a huge sum of money. Accordingly, it's not easy to implement الكلام ده على undergrad كمان. Undergrad student numbers are really large. That would make the expenses extremely يعني inflated. It's way too high. بس لكن الحقيقه يعني لو الجامعه كانت اصغر عددا كانت اكيد هتطبق الكلام ده على اعداد صغيره برضه. كان يمكن تقارير المعايير اللي نعملها. فندم؟ يعني انا صراحه الدكتور دخل علينا فكان شديد. اي واحد ينقل كلمه يقول انا جبت كان بيقدر. تمام. الصراحه كويسه جدا بس الشوك بيسموا الناس كده. Let me tell you this. ده beyond the financial capabilities بتاعت الجامعه انها تعملها حاجه تقضي 250,000 واحد في الجامعه كلها. It's beyond our scale. If we can afford it, we would have done it. لكن بالنسبه لنا احنا هنا مش مطبقينها على الاندر جراد، مطبقينها على الرسائل العلميه بس. طب وايه اخبار الابحاث ايه؟ مش صح نطبقها على الابحاث كمان؟ صح. بس والجامعه دلوقتي بتعملها للابحاث كمان. لان بالمناسبه يعني في عشان حضرتك اندهشنا بقول السيستم بيحمي الاستاذ منك انت شخصيا، استاذك بيحميه منك. في 2 اساتذه مش في الكليه عندنا هنا مدرسين في الحقيقه كانوا بيقدموا على الترقيه من درجه استاذ مساعد، مقدمين ابحاث من ضمن الابحاث اللي مقدمينها جوينت مع الستودنتس كانوا معاهم. لحد دلوقتي القصه حلوه وما فيهاش مشكله. اتراجعت الابحاث دي في مجلس اعلى الجامعات، لقوا انها بلاجرايزد. طلبه كانوا سارقين منها حاجات والمشرف ما شافهاش. اتفقنا حجم الانتاج العلمي ضخم جدا، فمفيش حد مهم من كل الكلام ده. وبالتالي الاساتذه دول او المدرسين دول اتظلموا واهدر حقهم، واصبح ان بقوا ليبل ان هم ناس عامله سرقات علميه وما عملوش حاجه. الطالب اللي معاهم هو اللي سرق الحاجه، زورها، كتبها في البحث واتنشرت. مش هو اللي نشرها عنه، ده اتنشرت في جورنال او في كونفرنس او كده، مش هو اللي حكمها يعني. فهم اتأذوا من سوء تصرف طلبه قالوا ان الموضوع هيعدي.
عشان كده تفهم انا بقول لك احنا بنحمي الاستاذ منك انت شخصيا اللي جت منك. اوكي؟ طب لو سمحت هو حضرتك دلوقتي بتقول اكسس لغايه 10% صح؟ يس. طب اللي كان الابروتش اصلا ان انت ما تنقلش اي حاجه وما تعملش اي حاجه وانا همشي ده ال 10% دي جت منين؟ ان انا عادي ممكن انقل. احنا اتفقنا اولا 10% في منهم 3% نويز ايرور من السوفت وير نفسه 3%. طب والباقيين دول ايه؟ لان احيانا احيانا بيبقى في جمل within certain range بقى مقبول انها تتكتب بس within 7% احنا قلنا 12000 كلمه يبقى كام كلمه يا باشمهندس؟ يطلع 840 كلمه مش معقول في اكتر من كده بس اكتر من كده ما تبقاش الرساله بتاعتك. طب ايه اللي ممكن يبقى بلاجرايز يعني بلاجرايز ده بيحصل ليه؟ اتفقنا احنا بنتكلم على رساله دايما فدايما بيبيكتشر التكست المكتوب. طب والصور مش ممكن تبقى بلاجرايز؟ ممكن بس الكيبابيلتيز بتاعت البرامج بتاعتنا هو اي ثينك كده واحد من احسن البرامج في الدنيا كلها عشان كده اللايسنس بتاعته فيري اكسبنسيف لكن كانت ديتكت الايدجز بتاعت الصور. ف انت تبقى عارف مع نفسك ان انت لو نقلتها لو خدت الصوره زي ما هي انت بلاجرايزنج سامبل. احنا مش عارفين نكتشف بس ده مش معناه انت مش ده مش معناه انك بتعمل حاجه صح. فاحنا بنتصور انت كمواطن شريف انت خلاص عرفت ان الكلام ده غلط مش هتعمله. احنا على الاقل احنا دلوقتي عشان الكالتشر بتاعت البلاجرزم مش موجوده من السن الصغير قوي من سنه اولى من اعدادي هندسه مش موجوده فاحنا مش بنقطع رقبه يعني مش بنقول خلاص ده عدى 10% ده حرام اقفله. لا مش كده. في ليرنينج كيرف حاجه انت ما كنتش تعرفها قبل كده وانت في الاندر جراد ناو ذات يور دوينج جراديويت ورك بتتعلم الحكايه دي. ف it has to grow on you. It has to develop it within you. فعشان كده الكلام ده بيتعمل خطوه خطوه. فاحنا بنعمل ايه؟ بنحاول نخلي السيستم في الاول رحيم يعني ماشي كويس اندرستاندينج ان في ليرنينج كيرف حاجات انت ما تعرفهاش حاجات انت ما تعرفش انها غلط. في كتير بيجي يقول لك ما انا حطيت ريفرنس انا ما قلتش الكلام ده بتاعي انا حطيت ريفرنس not true لان ده انت اتكلمت على المعنى مش على المنطوق بس الفرق التطبيق ده انت يمكن تكون مش مدركه. احنا كنا بنعمل دورات هنا كانت فندد من الDAD اللي هو مركز التعاون العلمي المصري الالماني وجات لهم جالنا مره جبنا محاضر اتكلمنا عن الاقتباس نفس الكلام بقول لكم ده كده بس قلنا الDAD يتكلم يمكن ده من different perspective. بقول لهم اللي بقول لكم ده بالظبط منطوق الكلمه منطوق الجمله ولفظها ده ملكيه فكريه. انت لما كتبت ريفرنس ما قلتش انها بتاعتك انت ما قلتش انها بتاعت فلان قلت انها بتاعتك ما حطيتش كودز. لو الديسبلين بتاعك يسمح انك تحط كودز يبقى حط كودز كده يبقى عرفنا ان ده منطوق الكلمه. دي از نوت بلاجرزم بالمناسبه يعني البرنامج بتاعنا لو حطيت كودز بيعتبر انها مش بلاجرزم خلاص ما بيبصش عليه ده حاطط كودز ده ما بيقولش الكلام ده بتاعه. دكتور في حاجات كتير ممكن تبقى بلاجرايز مش بس التكست. بنتكلم عن تكست كتير لكن في حاجات تانية. الورق طب بدون كوبيز منها. هنشوفوها في حاجات كتير ممكن تبقى بلاجرايز مش بس التكست. الافكار نفسها ممكن تبقى بلاجرايز. الصور، الفايندنجز، الرايتنج، حاجات كتير ممكن تتحط. لو بتحط كمبيوتر كود تعمل بروجرام تنقل الكود. طب الله طب ما مثلا في حاجات لو بكتب سي كود ولا بتاع ما في حاجات في الاول في الهيدر بتاع البرنامج ما ممكن تبان كانها بلاجرزم. بس برضه ما هو اللي بيعمل الفحص ده مش واحد يعني برينلس يعني ده عشان كده هو استاذ جامعه اصلا. عشان كده والا كنا عملناها كنا جبنا اي حد كنا جبنا عيل في ثانوي. لا احنا بنعمل ناس يعني بيعملوا الكلام ده هو المتطوعين لهذا العمل ناس اساس الجامعه. ف when they see ان ده الهيدر بتاع البرنامج بيشيلها ومن حقه ممكن يشيلها مانيولي بايديه مع الكمبيوتر يعني بيركبها بماوس يعني مش بايديه مفيش تسليك يعني بيركبها بماوس. طب صح يا دكتور انا مش فاهم ليه في مشكله في الجراف يعني الجراف ده انت بتقول ده بتاع فلان وحط يعني
هو مش كفايه، هو انت بتاع فلان بس مش بتاعك انت، ما تكتبلوش كوتس. احنا اتفقنا ان التكست ريفرنسنج از نوت انف. لا عارف الجراف إيه؟ مش الكلام. الجراف الجراف يصح تاخد اذنك. عشان كده في كتب كتير تلاقي مثلا تحت الفيجر تقول لك courtesy of فلان. courtesy يعني ايه؟ يعني مجامله، يعني واحد courtesy يعني واحد وافق لك على كده. فيصح لما تروح تتكلم مع حد تروح تساله هل ممكن يحط الفيجر بتاعك